باهي هاكا جمعتك 80 دينار. باهي باهي باهي. برافو، ان شاء الله الرجال الكل كيفك هكا. شوية. Allô؟ Oui. Salut Ghalia, ça va؟ أي يعني في الصالون أي. ستيتو. OK. OK. عجيلي نعطيها l'adresse. 2 minutes. 12 نشقي فنبكي احنا. OK. 80. هيا يعني نستنى فيك، هاني نستنى فيك. عجيلي قلت لك عجيلي نعطيها. جيت دقيقتين تكون هوني. اسمع. انتوما الزوز. غالية جاية je veux du sérieux. وانت براس ميمتك نقص من الدقوعية. لا محسوب. هي زي دقوعية. تي في ساعة سعيدة راهي وصلت الغالية. بطلت. اما نكمل لي هذا. شنو ما فهمتش انا توا ذا الممثل المشهور اللي جاي باش تخطبك انت سامحني. انت ماهي على خاطر تدبر لها un rôle، خاطر تحب تمثل. باش تدبر rôle؟ ليه؟ معناها باش تولي تمثل في فيلم ولا مسلسل ولا théâtre. تخلي حانوت الحجاء l'institut وتمشي تمثل مع الغولة. انتي نندبي انا l'institut، نحب نولي ممثلة، نحب نتشهر. تتشهر؟ اتو غدوه تشوف فاش نعمل لك تتولي مشهورة. بربي خليها مدام محسوب. تخليها يب عايش اختي، راهو مش ترحم روحك تولي تمثل مع مخرج، راهو مش مع ممثلة، راهو ما يجيش راهو. اي ما سليم c'est pas comme si يجيونا des réalisateurs. شكون يجينا؟ مخرجين. هذاك اللي ناقصنا سليم والمخرجين. لا خلي يجيو محسوب، يجيونا المخرجين ولا كيكة لحية وشعر. ولي mixte. 10000 على 80. Merci madame. Merci. En plus هي غالية ممثلة مشهورة وين يلزمني نفلتهيش الفرصة هذيا. هيا امان كملي سعيدة. ماني قلت لك بطلت. امان الصبر يا ربي. 80 plus 10، 80 plus 10، 1 2 3 4 5، 80 في 10. عسلامة. نجي الورقية. Ça va؟ Ça va؟ وين؟ Et toi؟ Très bien عايشك. شوية. انت محليك. عايشك عايشك. مرحبا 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 بيك، مرحبا بيك في l'institut. محلاه l'institut نتاعك vintage j'adore. محلاها انت محليك. عايشك عايشك. عجبوها الالوان الكل. مرحبا مرحبا تلهي بها عاد. يعطيك ضيق يعطيك ضيق. Grand ménage كنا. هاكا كيما تفاهمنا. عندي لامه صغيرة هكاك، عمل لي un petit rafraîchissement، coiffure، maquillage. توحشت مكياجك en plus. حتى انا عندي برشا عليك. Visage، cils par cils، péticules، manucure، permanent، flash-back، 80. مرحبا. محليك يا غالية، راك عز ممثلة في تونس، نجم نعمل معاك سيلفي هكا؟ والله محليك ديما تقتل. ما يسالش، هاي نعملوا السيلفيات اللي تحب عليهم الكل. Oui هاي محليك تقتل. عايشك عايشك عايشك. Bon غالية نعرفك منال. عسلامة منولة. وهذيك أحلى. Coucou. وهذه حاجة. حلالي يا ربي. غالية احكي لي ايش عندك جديد هالايامات؟ مش البارح مشيت للفريب؟ Non. ونتيح لك بزنس نصبه نتاع روب باش تد نبره، تعرف بتسكرهم، ماك تعرفني عاد انا، تبلونجيت معاها بيديا وساقيه، حسيلو تخمرت معاها وصفنت. شبيهم الوصفان سامحني؟ سكر وعسل يقطر، يا اخي ما ريتنيش؟ شنفرق عليك بربي في اللون. حسيلو وانا نفرز نحس في عينين تغزر لي، تلفت نلقى مراة باهته فيا عامله هكا، قلت لها على السلامة، قالت لي والله هي وتهبطوا للفريب زاده، قلت لها هي مدام نجيو للفريب ونمشيو للحمام ونقضيو من ال marché وننصبوا الطنجره ونطيبوا العشاء ونهزوا صغار للمكتب وننظفوا ونكملوا. وطيب بالكدا tu cuisines bien يا اخي؟ اي والله لما نهار نستدعاك وتذوق من يديا. صار هكا هي الحكاية؟ تطيب مسحان. لا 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 خليني في الحجامة خير بلاش منها الشهرة. يعطيك. يا باش يحسبها action coupez. صح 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 خرجت فاتق. عايشك يعطيك الصحة. Sublime غالية. تقتل تقتل تقتل، تقولش عليك لبنانية. يعيشك يا madame، merci. سليم، غدوه تجيب لي دليله مفتاحيه. دليله مفتاحي؟ تطلب تطلب تطلب. تو كلم صاحبتي وجاي جندوبي. موت عليها انا. بطلت. فتكم بالحديث، نقلت من الدار، قلت نقل les comptes épargne نتاع الاولاد معايا. مشيت للبنكة، على سلامة مرحبا، باش نقل les comptes épargne. قالوا لي مش انت يا مدام، جيب راجلك. سامحني، عاود ما سمعتش بالكدا. اي جيب راجلك، هو ولي الامر. عليه اجبد اوراقك وشوف شكون اللي حلو ال compte épargne، ما وانا، شكون صب الفلوس، ما وانا. donc انا باش نسكر. ليه مدام ما تنجمش؟ عليه نقصتني يد ساق عين ولا عقل ودين؟ انا باش نسكرو. كبشت شديت الصحيح هكا، وليت قلبي تسكرهم في القاعة. انا مسكرته، انا مسكرته، سكرته. اما يحرز بوجهي. كان جا عبد عادي، امراة عادية، ما تنجمش تسكرو. فمش حاجة تهبلني قد المعاملات اللي مش كيف كيف. كيف كيف عاملني كيف كيف.